سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير. كما وعدتكم في اخر فيديو على المشتريات ديالي من راموا وشين، انني غادي نوريكم كيفاش كنتقدى من هاد الموقعين، وكيفاش كندير باش انني نتقدى بثمن اقل من من الثمن اللي كاين في لو سيت، وكيفاش كنستافد من دوك الكود برومو اللي تيكونوا عندي ومن النقاط اللي كنجمع، حيت ممكن في لابليكاسيون انكم تجمعوا النقاط. دونك غنبدا اول حاجه برامواي. انتما كي تشوفوا لابليكاسيون هي هذه لابليكاسيون، باش تدخلوها كتمشيو للبلاي ستور في التليفون وكتكتبوا رامواي عادي وكتانستالا لكم وكتدخل. ملي كتدخلوا لهنايا وكتكريي نورمالمون. دابا انا داخله من نتوما اول مره غادي ديروا سو كونيكتي وكتدير انا كبيت سانسكرير وكتعملي لي زانفو ديالك كاملين بالمود باس بكلشي صافي، كتولي عندك ان كونط في لابليكاسيون راموي. دونك ملي كتشوفوا هنايا هاد تشيكين هما ملي كتجمع النقاط خاصك تجمعهم يوميا، يعني كل نهار كتدير هاد تشيكين. بحال دابا هكا انا ديجا خديت النقاط ديال اليوم كما كتشوفوا كيبداو بخمسة، يعني 5 10 15 20 25. واحد حاجه خاصكم تعرفوا مثلا، درت مثلا اليوم دخلت وخديت خديت مثلا 5 النقاط، غدا الا ما دخلتش وخديت 10 النقاط كيعاود يرجع ليا ازيرو. دونك النهار الثالث بنلقى راسي عطوني هنايا مثلا خديت 5 النقاط 10 النقاط، والنهار الثالث اللي بناخذ فيه 15 نقطه ما دخلتش نسيت. عارفوا على انكم فاش تدخلوا النهار الرابع هذوك لي بوين كلهم بعد يرجعوا لكم ازيرو، يعني كتعاود ترجع بحال تعاود تاخذ 5 النقاط. هذه من جهه. من جهه اخرى، دابا ملي كناخذوا ملي كندير لي بوين كنمشي هنا لاباج داكوي الاولانيه كناخذها من بوتيك هنايا. دونك هذه هي لاباج داكوي ديالهم. كنمشي انا دائما لهاد لي زوفر طومبورير. هاد لي زوفر طومبورير كل نهار كيديروا فيه دي زوفر، وتيكونوا هاد دي زوفر تيتسالوا مثلا كيعطيو فيها واحد 20 ساعه ولا 24 ساعه. كل نهار كيعطيو دي زوفر ليميتي تقضيها في داك النهار. الا فات داك النهار ما تيبقاوش بهذا الثمن. كما كتشوفوا تيكون ثمن قليل بزاف، دايرين فيه دي بروموسيون. كما كتشوفوا هنايا كل نهار كيعطيوك مثلا دابا هذا غادي يبدا غدا. دونك باقي لي 18 ساعه، يعني غدا ان شاء الله غادي يبدا مع الخمسة. اما ديريك 24 في شهر 10 مع الخمسة غادي يبدا هاد لوفر هذا. انتما كي كتشوفوا هنايا النهار الاخر لو 25 10 مع الربعة غادي يبدا هاد لوفر هذا عاوتاني. كما قلت لكم ملي كتبغوا تدخلوا مثلا كنبقى نشوف بحال هكا، كنشوف لي بري وكنشوف شنو عجبني. مثلا بحال هنايا كندخل كنشوف كيبان لي الثمن الاصلي ديالو هو هذا. هنا وان سايز، انا التقاشر ما فيهمش لي طاي. بغيت نقول لكم على ليفريزون. الا بغيتو مثلا فرامو ان تجيكم ليفريزون غراتوي خاصكم تقداوكم تكون عندكم كوموند فيها 89 دولار. بالنسبه لهادو دايرين مزيان، دايرين 89 دولار هي 890 درهم. كتجي مزيانه. كتجي تشوفوا هنا الديسكريبسيون. هاد لا ديسكريبسيون كيعطيوك الماتيريال باش مقادين هاد التقاشر. هاد دايرين كوطون يعني مزيانين ديال القطن. كتجي تشوفوا لي كومونتير. انا دائما كتشوف لي كومونتير هنايا 136 كومونتير، يعني الناس مقدينهم. كتجيو كديروا هنا فار بلس. ملي كديروا فار بلس يبانوا عندكم كاع لي كومونتير كاع اللي داروا الناس، او ميم طون كيبانوا عندكم التصاور. دونك كتقري هنا لي كومونتير. هاد لي زيتوال كيبينوا على ان الناس شحال من اطوال عطاوهم. دونك كاينين 5 اطوال. دونك باش تشوف التقاشر كي دايرين هما كاينين لي زيماج ريال تيبانوا لك هنا مزيانين لي كولور ديالهم كلشي. هنايا كتشوفوا دو كواليتي سيمس نايس بات. المهم دايرلك على ان لا كاليتي مزيانه. دونك هذه الطريقه اللي كنشوف انايا واللي كنتقدم منها. ممكن انكم ملي بتاخذوا مثلا نتوما دخلتوا الرامو بتاخذوا شي حاجه بالضبط، كتجيو لهاد الكاتيجوري كيعطيك هنايا كاع شنو كاين عندهم هنايا. الناس كيعطوك مثلا بغيتي سراول، بغيتي لي شوميز، بغيتي تيشيرتات، بغيتي صبابط، بغيتي لي اكسسوار. دونك كلشي
كيجيو هنا كيديروا هنا سيلز هو التخفيضات هما هنايا. كتدخل تشوف التخفيضات اللي كاينين هنايا. بعتي لي زاكسيسوار ممكن دوك لي زاكسيسوار بوحدهم، بيتي لي صاك، بيتي داكشي ديال التريل، بيتي السماطي، كلشي بيتي صبابط كذلك كيعطوك صبابط بانواع ديالها. كتدخلي الا بغيتي بيتي هادو السبرديلات، بيتي الاحذيه عاديين، بيتي الصنادل العاليين. دونك هنا ممكن تختاري نتيا تدخلي شنو محتاجه ليه. دونك هادشي اللي كاين في راموي. كديري اي حاجه عجباتك، مثلا دخلت مثلا هنا كنشوف لتحت مثلا عجبني هذا بغيت نخليه، بغيت نعمر الباني ديالي تنشوف شنو كندير بحال هكا اجوتي او باني. الا بغيت ديرو في الباني ما بغيتش كندير ليه غير هاد جادو. هنايا كتكون عندنا اون ليست ديال هاد لي فافوري ديالنا. الا بغينا نجبدو لي فافوري كنمشيو هنايا وهما كيطلعوا عندنا لي فافوري كاع اللي ديالنا هما هادو كاع لي فافوري كيتجمعوا هنا. يعني كتجمعوا الفافوري ونهار بدو تقداو كتدخلوا هنا كتشوفوا شنو درتو لي فافوري وكديروه. دونك هادشي اللي نقدر نقول لكم على هاد الراموي. المهم في الباني فاش كتجمعوا الباني بحال هكا كدير اجوتي باني كتجمع كاع لي باني اللي عندك هنايا صافي. كدير كتشوف شنو عندك. مثلا هنا في هاد اللوكا هذا عندي هنا خاصني نحيد هادو اللي مبقاوش حيت ما غاديش يدوزو ليا. مثلا عندي دابا غير هادو، مثلا بغيت نتقدم مثلا غير هادو كندير هاد هنايا. هانتوما دابا حيت انا دايره الثمن قليل ديري لي انا بنخلص لي فغيزون فيها $21 حيت هادشي اللي شاريه قليل. ما علينا. هنا كتقول لك باش تخلصي واش بالكريدي كارد ولا بالباي بال. هنا في هاد لي برومو لي كود برومو وهنا فين كدير شوازيغ ان كوبون تيكون ديجا عندك ولي بوين كديرهم هنايا. بحال دابا تنديرو لي بوين كدير مثلا لي بوين كاع كندير مثلا كاع لي بوين اللي كيطلعوا ليا هنايا. وهنا في لي كود برومو كندير شوازيغ ان كوبون. هاهما عندي لي كوبون مثلا عندي كتنقص ليا مثلا الا شريت $189 كتنقص ليا $20. باغفوا تيكون عندك بورسونتاج مثلا تيكون عندك مثلا 20% كتنقص ليك 10% كل خطره واشنو. دونك هادشي كديرو في الاخر كدير فاليداسيون وكيدوز البيمون كدوز لك لا كوموند ديالك. اشنو اخر غادي نوريكم بالنسبه لي كوموند اللي ديجا عندي. بحال دابا هادي كوموند اللي عندي هنايا اللي ديجا انا واحده منهم. اخر كوموند هي هادي. هانتوما لي بري اللي كتشوفوا ناقصين بزاف وكنتقدى بحال هاد البيجامه هانتي واخداها $8. نورمالمون كديري $25. هاد البيجامه اللي وريتكم في ديك الفيديو كدير $25 انا خدها $9. دونك كنستافدي من لي كود برومو وكناخذهم اللي تيكونوا في لي بروموسيون. دونك غندوزو دابا لشين. الابليكاسيون هي هادي نفس الشيء تقريبا نفس المراحل. دابا شين عندنا هي هادي. حتى هي ملي كتدخل لابليكاسيون من البلاي ستور. هنا مثلا عندنا انا عندي لانسكريبسيون هنايا. دونك مثلا لي كوبون عندي لي بوين هما هادو كنمشي لهنايا حتى هو اللي بديت تشيكي من هنايا نفس الشيء. حتى هو كنجي لهنايا هاد لي زوفر اللي تيكونوا دايرينهم كنمشي لهم ديريكت هنايا بحال راموي تقريبا. حتى هما تيكونوا لي زوفر جورنالي كل نهار ولي زوفر اللي فيه كنبقى كنشوف شنو كاين شنو هما لي زوفر اللي كاينين واش عجبتني شي حاجه. نتوما بحال مثلا هاد السروال هذا كنجي هنايا دونك الثمن الاصلي ديالو هو $25. نهار كنديرو تخفيض خلاوه $20. ها لي طاي لي فيه كتجيو هنا الطابلو ديال لي طاي هما هادوك. لا ديسكريبسيون كتدخلوا لا ديسكريبسيون
تيبان لك في الديسكريبسيون كلشي من لي كومبوزيسيون من اللون من كلشي. دونك بحال انا الكومبوزيسيون ديالي 80% قطن و 20% بوليستر. دونك مزيان دايرين على انه ستريتش يعني انه الاستيك. دونك كيعطوك هنا كاع المعلومات على البرودوي. هنا في لي كومونتير كما قلت لكم كتدخلوا هنايا بوارتو وكيبان لك التعليقات ديال الناس وصور حقيقيه. دابا هنايا كتبان لك الصوره الحقيقيه تيبان زوين. حتى هو نفس الشيء كتشوف اي حاجه بغيتي هنايا وكتختار حاجه اخرى. هنايا مثلا بغيتي تاخذ شي حاجه بالضبط كتدخل هنايا. انت عندك هنا اي حاجه، عندك مثلا البابط، عندك لي اكسسوار، عندك اي حاجه بغيتي تاخذ هنايا كاين. كتختار مثلا كتدخل مثلا الاحذيه تعطوك الاحذيه هنايا كلشي ديال هنا جمع كلشي. هنا ممكن بور لي كرون طاي هنايا. هنا لي برودوي ديال الرجال، هنا الدراري الصغار. المهم كلشي كاين يعني كاين كما قلت لكم لو شو هنا في شين اكثر من راموي. دونك هادشي اللي نقدر نقول لكم على هاد لي زابليكاسيون. كاينه قضيه اخرى غادي نقولها لكم. ملي كتدخلوا هاد لي زابليكاسيون في التليفون ممكن انكم تمشيو مثلا من التليفون اولا من بيسي تمشيو لجوجل عادي ديروا هذا السيت ديال الشين اللي قديروا. كان هاد الشين دايرين شين ديال المغرب ودايرين ديال السعوديه ودايرين ديال فرنسا. كانوا الناس كتقدموا ديال السعوديه وكيجي المغرب، ولكن مؤخرا ولاو حابسين. يعني واخا تدخل للسيت ديالهم وتختار اي فوا كدير لادغيس كيحبسوك. ولكن مؤخرا يمكن زعما باقي ديال الشين ديال فرنسا باقي ممكن تقدم منها واخا دير لادغيس ديال المغرب كتوصل. انا حقا ما جربتهاش ولكن البنات مجربينها. هذه كمعلومه شي مرات تيكونوا دي بروموسيون في لو سيت ديال شين تاع فرنسا تكون فيه دي بروموسيون صراحه احسن من ديال المغرب. المهم نتوما شوفوا هكا وهكا. هي المهم خاصكم تقداو من سيت واحد يعني تجمعوا الباني من واحد اما من هنا من السيت ديال المغرب او من شين ديال المغرب او من شين ديال فرنسا. كتدخلوا المعلومات ديالكم وكدوزوا لا كوموند عاديه. دونك هادشي اللي ممكن نقول لكم في الفيديو. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر غادي نعاود نوريكم مشتريات ديالي من هاد الموقعين. انا صراحه متقدم منهم بزاف. جبت لكم بيجامات شتويه. هاد المره الجايه غنمشي نختار لكم شي حاجه اخرى. غادي نبقى ندير لكم دي كاتيجوري هكا مثلا بيجامات، سراول، تريكويات بحال هكا. دونك كنتمنى انكم تدعموا القناه ديالي ديروا ابوني وديروا جيم وتدخلوا لي شي كومونتير. نلقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. شكرا.